الحمد لله الذي جعل حجاب المرأة شرفا لها وعزة ورفعة. الحمد لله الذي أوجب لنا الحياء والعفاف والطهر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي حمل رسالة المرأة ودافع عنها أكمل دفاع، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً كثيراً. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولاً بتقوى الله تعالى وطاعته. إخوة الإسلام، لقد أراد الإسلام للمرأة المسلمة أن تبقى درة مصوغة. لقد أراد الإسلام للمرأة المسلمة أن تبقى درة مصونة عزيزة كريمة، لا تطمح إليها أعين الناظرين، ولا تمتد إليها أيدي العابسين، ولا يدنس عرضها وشرفها من لا خلاق له. فأمر الله تبارك وتعالى المرأة بالحجاب، وأحاطها بالصيانة والستر، وأمرها بالعفاف والطهر، وصانها بلباس الحشمة عن التهتك والتبرج والابتذال، وحرم عليها الخلوة بالرجال. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن لكل دين خلقا، وخلق الإسلام الحياء. وقال صلى الله عليه وسلم: ما ظهرت الفاحشة في قوم حتى أعلنوا بها إلا ابتلوا بالطواعين والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا من قبل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليماً كثيراً كثيراً. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى. معاشر الآباء والأزواج، اتقوا الله في أهليكم، وعلموهم سورة النور والنساء والتحريم، ربوهم ودربوهم على سيرة فاطمة وعائشة وحفصة والصحابيات الجليلات رضوان الله عليهن أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وصلوا وسلموا على أكبر البرية وخير البشرية نبينا محمد، كما أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن سائر الأنصار والمهاجرين، ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم احم حوضة الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين، واقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل.